السلام عليكم واهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام. كنتمنى جميع المتابعين يكونوا بصحة جيدة وعلى احسن الاحوال. مرحبا بكم في هذا الفيديو العاجل اللي غادي نشوفوا فيه رسميا موعد شهر رمضان المبارك بالمغرب من وزارة الاوقاف والشؤون الاسلامية. كما كتشوفوا معايا، فوزاره الاوقاف والشؤون الاسلامية كتعلن ان اول ايام شهر رمضان المبارك لعام 1446 غادي يكون يوم الاحد 2 مارس 2025، يعني رمضان راه غادي يكون نهار الاحد 2 مارس. وايضا ذكر البلاغ ديال الوزارة انها راقبت الهلال ديال شهر رمضان لعام 1446 بعد مغرب اليوم الجمعة 29 شعبان الموافق ل 28 فبراير 2025، واتصلت بنظار الاوقاف ومندوبيه الشؤون الاسلامية بالمملكة وبوحدات القوات المسلحة الملكية المساهمة في مراقبة الهلال، فأكدوا لها جميعا عدم ثبوت رؤية الهلال. وعليه يضيف بلاغ الوزارة فإن شهر شعبان يكون قد استكمل 30 يوما، ويكون فاتح شهر رمضان المعظم يوم الأحد 2 مارس 2025. رمضان مبارك عليكم الإخوان، عواشر مبروكة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتوا إن شاء الله وبطولة العمر، والله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.